هذا الفيديو مانو برعاية أي وحدة من الشركات الكبيرة اللي رح نجيب سيرتها اليوم، مع الأسف. كنت ناوي بمناسبة الفالنتاين أعمل حلقة عن بعض الممارسات الجنسية الغريبة عند بعض الحيوانات يلي كانت رح تكون مستوحاة من سلسلة وايلد سكس من قناة سيكر، بس في حدا عمل حلقة عن هالموضوع من كم يوم، صارين عم يسرقوا الأفكار حتى قبل ما نزلها. شكرا. فرح نحكي على مستوى تاني عن حيوان تاني يلي هو انت او انت. نحن ما بنميز طبعا، انه بكل حلقات تريبلز بحكي بصيغه المفرد المخاطب مذكر الا هالمره حبيت مميز. طبعا ما قصدي زعل حدا، اكيد نحن البشر مميزين عن الحيوانات بدماغ كبير نسبيا مع حجم جسمنا وقدرات مميزه كثير ولغه وحضاره وكذا، بس يعني جنسيا نحن حيوانات. لما الانسه بصف الثالث قالت لكم الثدييات تتكاثر بالولاده، ما بظن حدا من زملائك بالصف تفاجأ وسالها انسه نحن ثدييات. لكن على قولة خبيرة العلاقات المشهورة أستر بيرل: Animals have sex and we have the erotic. And the erotic is sexuality that is transformed by our human imagination. الحيوانات بتمارس السكس، لكن نحن بنمارس الايروتيكا يلي هو الجنس ترانسفورمد، معاد تشكيله بالفانتسي والمخيله البشريه. فالجنس البشري ممكن ما يكون جسد فقط، بل الدماغ والمخيله والابداع بيلعبوا دور. لكن كمان بعض الرئيسيات خيالهم ما كتير ضيق بهالامور الجنسيه، مثل ما بيحكي روبرت سابولسكي باحدى محاضراته، قال كان في بابون الفا يعني حمش وباعلى هرميه المجموعه ماشي ورا وحده من اجمل اناث المجموعه ليفتحها بحبه ويفرجيها قلبه. وفي بابون ذكر لسه مراهق صغير بالعمر ومنخفض الرتبه بالهرميه تبع هالمجموعه شاف هالمشهد المثير قدامه وصار معه انتصاب، فقام استخدم مخيلته وايده ومارس العاده غير السريه. حرام ما عنده تكنولوجيا تدبر له شي ديت ظريف يناسبه، ما مثل ابن عمه المتربع على عرش التكنولوجيا وصارت عنده القلوب بتلتقى بسوايباية وحده، سوايب على تندر. اذا لسبب ما بتعرف عن شو عم احكي، الكلام عن اشهر ابلكيشن المواعده حاليا يلي اسمه تندر، وصار له فتره منيحه هلا كثير مشهور حول العالم. لنشرح فكرته باختصار. فرضا انت ذكر ستريت، فبتحط انك مهتم بمواعده اناث ضمن مجال عمري معين ونطاق جغرافي معين، مثلا 10 كيلومتر حول موقعك الحالي، وبصير يطلع لك بروفايلات يلي هن صور بنات يلي بهالعمر وبهالمنطقه وفقا للشروط اللي انت حطيتها، وبقى البنت اللي بتعجبك منهم تعمل لايك او سوايب على اليمين، والكل عم يعمل هيك. فاذا انت وصبيه عملتوا لايك لبعض بصير ماتش، وبصير فيكم تعملوا تشات مع بعض، واذا مش الحوار بتتفقوا وبتلتقوا بالحياه الفيزيائيه الواقعيه. ففيك تقول هالتطبيق مبارك من عند الآلهة بناء على القول المأثور تبع بارك الله مين جمع راسين على مخدة وحدة، ولا انه مخدتين دائما اريح للنوم من مخدة وحدة. يبدو انه بكل مكان ببلش فيه ينتشر هالابلكيشن، اول فترة بتطلع عنه سمعة انه هاد بس للجنس الكاجوال ومانو للعلاقات الجدية، بس سرعان ما يخف اثر هالستيغما او هالسمعة السيئة لما الناس بتجرب هالابلكيشن وبيشوفوا انه هو مجرد طريقة جديدة الناس تقابل فيها بعض البعض. او يمكن خصوصي بعد ما هالعالم تمل من محيطها، انه كم شخص جديد بقابل انا باليوم، واذا انا مهتم بعلاقه بفتح التليفون في مئات من الاشخاص اللي ممكن اني اتعرف عليهم. طيب معقول سطحيه انه الناس تقابل بعضها بناء على شكلها كرمال الديتنج كرمال المواعده؟ يعني بالعاده بعيدا عن هالتطبيق، شو اول شيء بيجذبك بالبنت او بيجذبك بالشاب قبل ما تتعرفوا على بعض؟ علاماتكم بالجامعه؟ طب انا ما بعرف اخذ صور منيحه وما بطلع حلو بالصور، او شو مشان الفوتوشوب وبلكي الصور قديمه؟ والله هي كلها مشاكل وارده يعني. طب هل في بيانات اكثر رسميه بشوي لشو اهداف مستخدمي هالبرنامج بالضبط؟ يعني بدهم جنس بس كاجوال سكس، ولا بدهم علاقه جديه، ولا شو بالضبط؟ في دراسه احصائيه ما كتير كبيره انعملت بهولندا هدفها تشوف شو الموتيفيشن لاستخدام تندر، وطلع معها ما يلي. في 6 دوافع لاستخدام تندر، وهن: الحب، الكاجوال سكس، العلاقات الجنسيه العابره، سهوله التواصل، تاكيد الشعور بالقيمه الذاتيه، التشويق والحماس انه والله في شيء جديد وبيحمس يعني، والترندنس انه والله شيء دارج والكل عم يستخدمه، ليش انا حتى ما استخدمه كمان. هي هن الست دوافع. وبهالدراسه طلع معهم كمان انه خلافا للصوره النمطيه عن هالابلكيشن، المستخدمين كان دافع الحب عندهم اقوى من دافع الكاجوال سكس الجنس العابر. وكان احتمال بانه الذكور بهالدراسه يقولوا انه الكاجوال سكس احد الدوافع اكبر من احتمال انه الاناث يقولوا هالشيء. نو واي. نفس الشيء الاحتمال كان اكبر عند الذكور من الاناث بانه تكون سهوله الاستخدام والشعور بالحماس والتشويق من دوافع استخدام تندر. كمان شافوا انه كل ما زاد عمر المستخدم زاد احتمال تكون من دوافعه الحب والكاجوال سكس وسهوله الاستخدام. يعني اذا النتيجه قابله للتعميم اكثر، معناها الواحد او الوحده بعد عمر معين بصير ما كثير لهم حيل وبدهم شيء سهل الاستخدام ليلبوا بحاجتين اساسيتين عندنا هن الحب والسكس. لاخذ العلم ما كل تطبيقات المواعده المشهوره بتستخدم اسلوب تندر تبع الصور والسوايبنج رايت مثل ما حكينا. مثلا موقع او تطبيق اوكي كيوبيد يلي حاليا اثنيناتهم تملكهم نفس الشركه بيعتمد على اسلوب مختلف كثير، واللي هو وفقا لادعائهم استخدام الرياضيات في الحب.
بيخليك تعبي بروفايلك بتفاصيل كثيره وعمله بياخد وقت يعني، وبيسالك عده اسئله مفتوحه تحكي فيهم عن حالك بالاختصار او بالتفصيل اللي بتختارهم. بس ما هون اكبر دور للرياضيات، بل باسئله الاختيار من متعدد، منها اسئله بتخص الدين، بتخص اللايف ستايل تبعك، او بتخص المواعده، بتخص الجنس يعني ارائك بهالامور، وبعضها يبدو كتير سخيف وبعضها يبدو تقيل وحشري بشكل مبالغ به. فمثلا ممكن يسألك السؤال التالي: بتترك حبيبتك إذا سمعت بأنها بعتت رسالة بالسر لحبيبها السابق؟ فعندك أنت 3 خيارات لتجاوب بواحد منها، بس ما خلصت طريقته هون، لأنه بعدين رح يسألك قديش بيهمك موضوع هالسؤال، وشو الإجابات اللي بتقبلها من الطرف الثاني، وهو بقى بس تجاوب على ما يكفي من هالأسئلة المفروض صار بيفهم عليك شو بدك، وصار يعني بيفهم شخصيتك وهيك، وبيفهم غيرك شو بدهم، وبيمرق هالبيانات كلها على بعضها. فلما بصير يعرض لك بروفايلات محتمله، بيطلع لك جنب كل بروفايل منهم نسبه مئويه بتعبر عن قديش انتم متوافقين مع بعض. وخلافا لتندر يلي ما فيك تراسل حدا الا اذا انتم اثنين عملتوا لايك لبعض، هون اي حدا فيني يبعث رساله اوليه لاي حدا، وفي حال تلقى اجابه من الطرف الثاني بصير بيناتهم تشات مفتوح وفينا نراسلوا بعض براحتهم. بمقابله صار لك كم سنه مع احد مؤسسي الموقع بيقول بعض الاحصائيات المثيره للاهتمام. مثلا احتمال انه الذكور يبادروا بعث الرساله للاناث اكبر ب3 مرات ونص تقريبا من احتمال مبادره الانثى. كمان واو، لذلك احتمال رد الاناث على الرسائل اقل من احتمال الذكور. واحتمال ارسال الاناث للرسائل غير مرتبط بقديش بيستقبلوا رسائل او بقديش يعتبروا جذابات، لانه البنات قلما يبعثوا رسائل بالاول على كل حال، مع العلم انه على هالموقع الاناث والذكور بنسبه كبيره ارائهم الاجتماعيه ليبراليه كثير وما انهم محافظين. لكن البنت اللي بتبعت بالاول احتمال انه يرد عليها الشاب اكبر بمرتين ونص من الاحتمال اللي بيكون قدام الشاب لما يبادر هو بارسال اول رساله لبنت. كمان نقطه: وسطيا مستقبل الرساله سواء انثى او ذكر عم بيكون تقييم جاذبيته اعلى من الشخص يلي بعت له الرساله، يعني الكل ريتشنج اب برسائلهم. بس هذا يعني كمان اذا الانثى مصره ما تبعت رسائل غالبا راح تطلع بموعد مع ذكر اقل جاذبيه منها. للتوضيح: تقييم جاذبية أي بروفايل على هالموقع يعتمد على تقييم الآخرين لصور الناس اللي رضوا يتقيموا بشكل طوعي، وهالتقييم بس الخوارزميات بتعرفه، لكنه طبعا ما مكتوب بشكل علني بأي محل جنب صورة أو بروفايل أي حدا. كمان من البيانات اللي طلعت معهم اكتراث الإناث بالشكل الخارجي للذكور يعادل تقريبا نصف اهتمام الذكور بالشكل الخارجي. الكلام كله وسطيا، يعني هالشيء ما بيلغي ابدا انه انا وياك ممكن نعرف كثير حالات بتخالف المتوسط الافرج مثل اي شيء ثاني يعني. وبنفس المقابله هي اللي بحكي لك فيها انه هن موقع علاقات اكثر بكثير ما انه هن موقع والله جنس على الماشي، بيقول لك كمان انه طبيعه الرساله اللي بتبعتها بالاول بتلعب دور شوي باحتمال انه ينرد عليك، بس بضل الفرق بنسبه كثير صغيره، والعامل الاكبر هو الانطباع الاولي اللي راح يتشكل عنك واللي غالبا راح يتشكل عنك عن طريق الصور. بس هالشيء ما بيعني انه العلاقه كانت مباشره كثير بين قديش الشخص سواء ذكر او انثى يعتبر جذاب مع قديشه بوبيلر وبيستقبل رسائل، بل كان في عوامل اخرى مثيره للاهتمام. مثلا اذا سالنا 100 شاب يقيموا جمال صبيتين وحصلوا وسطيا هالبنتين نفس السكور، لكن وحده منهم تقريبا الكل قال عنها 4 من 5، والثانيه كثير ناس قالوا انها بتستاهل 5 من 5 ويا لطيف شو حلوه، بس كمان في نسبه لا باس بها قالوا بانها 1 من 5 بس وشافوها بشعه. هي الثانيه بقى راح يجيها رسائل كثير اكثر من الاولى، يعني على ذمه الراوي يلي هو بيانات الاوكي كيوبيد اقناع نسبه من الطرف الاخر بانك ما حلوه مفيد لإلك، وانه الشخص المختلف حول مدى جاذبيته بيكون اكثر حظا من يلي في اتفاق كبير على انهم حلوين كثير. وعلى فكره هي صوره البنت يلي حصلت على اكبر عدد رسائل بتاريخ الاوكي كيوبيد. شو رايك؟ هلا هي بنظر كثير ناس جذابه كثير، بس ما لها شخص بقمه الجمال وفقا للمعيار التقليدي يلي بنشوفه بالميديا العاديه. والبعض بيعتقد بانه يمكن هذا هو السر، لما البنت تبدو خارقة الجمال وبيرفكت فبيجوز يزيد احتمال انه الواحد يقول لحاله ليش نضيع وقتي، هي بيجيها كثير رسائل واحتمال اللي ترد. هي ببلوك بوست عطت بعض الاسباب غير هاد يلي بتشوفها ممكنه لهالشيء، سواء شيء بخص شخصيتها او باهتمامها بقواعد اللغه او بثقتها بنفسها بلون عيونها تاتوز الى اخره. بعد ما شفت لها صور اكثر وفيديو ومقابله معها، فانا بضيف سبب محتمل هو انها كثير شاطره باخذ الصور وفهمانه لعبه الاونلاين ديتنج مزبوط من هالناحيه. الفيلسوف صاحب الكاريزما المحبوب من قبل كثير من الناس حتى اللي ما بيتفقوا معه بكثير من افكاره، سلافوي جيجيك، بيقول باحدى مقابلاته فكره بتتماشى مع الفكره الاولى شوي، وبضيف بانه المشكله بالابلكيشنز اللي من هالنوع انه كثير من الناس لما بيعملوا حسابات عليهم وبيحطوا صورهم يعني مثلا على شيء مثل تندر ممكن يحاولوا يخبوا بهالصور الاشياء اللي بيعتبروها انه ما كثير حلوه، لكن جيجيك بيشوف هالشيء مؤسف لانه بيعتقد بانه الاشياء الصغيره غير المثاليه، مثل وفقا لمثاله هو انه شام بمحل معين او سن مايل شوي، اشياء من هالنوع يلي بتكسر البرفكشن هي الشيء يلي بيخلي حدا جذاب وقريب على القلب برايه. ما بعرف، انا بحس هالحكي بيعجب العالم كتير، بس يعني ما بعرف قديش قابل للتعميم. على كل حال جيجيك كمان بيشوف بانه الحب لازم يكون وقوع falling in love، حدث event بالضروره صار بدون تخطيط.
بالصدفة مثل الأفلام. وهو بيشوف إنه هذا الشيء عم يقل كتير اليوم، ويبدو إنه هو ما مبسوط بهذا الشيء. بس أصلا مين قال الوقوع بالحب هو المهم؟ بل شو احتمال إنه ما يكون انحياز إدراكي يعني؟ غالبا تسمية وقوع أو سقوط هو كان تعبير تبع هذاك الزمن المطابق لكلمة انحياز إدراكي اليوم. لحظة اللي بنعيش هالشعور اللي هو كلنا بنعترف بأنه من أجمل المشاعر الإنسانية، بالضرورة جاية مع باكج هائلة من الافتراضات أو الوعود اللي رح تلصق بالشخص الآخر، واللي نوعها وكميتها كافيين لتوضيح حالة الوهم أو الانحياز الإدراكي. الكلام عن هذا الشعور أثناء الوقوع بالحب، الحدث يلي حكى عنه جيجاك، هذا شيء مختلف عن مشاعري يلي بتتسمى حب لما بكون بعلاقه رومانسيه مع بنت، يلي طبعا بيجي مع انحيازاته الخاصه طبعا. بس جد هلا حتى كيميائيا وعصبيا الدماغ ببدايه العلاقات نشاطه فيما يخص الشخص المحبوب مختلف عن النشاط يلي شافوه العلماء عند الناس اللي صار لهم بعلاقه فتره طويله او زواج مثلا. السكريبت اللي كتبته عن موضوع الحب والعلاقات عموما طلع كتير طويل، حرفيا ضعف اللي مر لحد هلا، فرح وقف هون كونه الكلام هون بينتهي عن العلاقات اونلاين. اذا بدك يعني نزل الجزء الثاني الاسبوع الجاي، اعمل لايك لهذا الفيديو. واذا بتحب موضوع العلاقات، في بودكاست من ريبلز بيناقش الفلسفه تبع فيلم هير، كثير ناس منكم قالوا لي انه عجبهم كثير الشغل فيه، فراح احط الرابط تبعه بوصف الفيديو مع كل مصادر هذا الفيديو. بس سؤال الحلقه هو ايمتى الفيسبوك راح يدخل بلعبه الديتنج؟ فيسبوك عنده كتير بيانات اكثر من اي موقع تاني، وغالبا بيعرف كل الكراشز تبعك من سلوكك وقديش بتقضي وقت على صور معينه اكثر من غيرها، فقادر بالذكاء الصناعي اللي عنده يعرف ذوق كل واحد منا بالضبط، ولو قرر فينه بسرعه هائله يجمع ملايين من الازواج من الرؤوس على ملايين المخدات. لازم يتعاقد مع ايكيا. وهل هالقصه جديده على الفيسبوك تبع الاجابه على اسئله الموقع مقترحها عليك ممكن تكون لها علاقه بنيه مستقبليه لهيك شيء، ولا ما ناقصه مشاكل؟ ناقشني بالتعليقات واضغط الجرس جنب زر السبسكرايب مشان توصلك الحلقه الجايه اول ما تنزل، لانه على الفيسبوك احتمال كتير صغير بانك تشوف المنشور لما بنزل الفيديو. شكرا لوقتك. اذا عجبتك القناه بليز consider supporting me on Patreon. شكرا للناس منكم اللي عم دعموا ريبلز اوريدي على باتريون او على باي بال، وبشوفك بالحلقه الجايه. سلام.